السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذكروا الله وصلوا على حبيبنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك وانعم عليه. من باب الحرص أبو جهاد في مراكز الرياض والدمام وجدة، أيضا في تخفيف على المواطن وأيضا المقيم اللي هو أعباء شغل اليد. فقد شاب شغل اليد، ما لنا شغل في القطع أبدا. أي واحد يا شباب عنده قصور مالي في شغل اليد، بلغت المحاسبين الثلاثة أيضا ما يقصر مع أي واحد، وحدود المعقول طبعا، لا ضرر ولا ضرار. أخي 500 والستمية والثلاثمية والألف والثامية ما راح يقصروا معك أبدا أبدا أبدا. وإذا جيت طالع المركز عشان مبلغ مالي أو متضايق منه ما تقدر تدفع، وتقدر تكلمني على الواتساب خاص، وابشر يا غالي ما راح أخليك تطلع عشان الفلوس. توفيق لكم.